الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على رسوله الأمين. اللهم يا ربنا لك الحمد على هذا المطر الكريم، اللهم اجعله صيبا نافعا. اللهم وكما أحييت به الأرض فأحيي به قلوبنا. اللهم إن رسولك قد قال أن دعوة المطر مستجابة. اللهم فإنا ندعوك أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تغفر لنا سيئاتنا. اللهم اغفر لنا ما فات وارحمنا واعصمنا فيما بقي وما هو آت. اللهم إنا نسألك تيسيرا لأمورنا وتفريجا لغمومنا وتنفيسا لكروبنا. اللهم من كان منا محسنا فزد في إحسانه، ومن كان منا مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إنا أسرفنا على أنفسنا بكثرة الذنوب والمعاصي، ونعلم يا ربنا أنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وأنت القائل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. اللهم فأبدل سيئاتنا حسنات، اللهم فأبدل سيئاتنا حسنات. اللهم أعطي كل واحد منا سؤله يا كريم. اللهم حقق لكل واحد منا أهدافه. اللهم يسر لنا الدراسة ويسر لنا الأعمال. اللهم اجعل رزقنا حلالا، اللهم اجعل رزقنا حلالا وأبعدنا عن الحرام أينما كان وحيثما كان. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا من المعاصي أبدا ما أبقيتنا. اللهم أنت الرحيم فارحمنا، وأنت الكريم فأكرمنا، وأنت الغفور فاغفر لنا، وأنت المحسن فأحسن إلينا، وأنت الجواد فجد علينا. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن ترحم والدينا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. تجاوز اللهم عن تقصيرنا في حقهما. اللهم تجاوز عن تقصيرنا في حقهما. اللهم اجعلنا باذلين بهما ولا تجعلنا عاقين لهما. اللهم اجعلنا سببا في فرحهما وسرورهما ولا تجعلنا سببا في حزنهما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أطل في أعمارهم، اللهم أطل في أعمارهم. اللهم أحسن أعمالهم. اللهم من كان منهم مريضا فعافه، ومن كان منه في صحة فزد اللهم في صحته وعافيته. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى ومرافقة حبيبك المصطفى. اللهم إنا نعلم أننا لسنا أهلا لجنتك ولا أهلا لصحبة نبيك، ولكن لنا طمعا فيك يا مولانا، ولنا رجاء فيك يا خالقنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واجعل راية لا إله إلا الله عالية إلى يوم الدين. اللهم واجمع قلوبنا على تقواك. اللهم وكما أحببتنا فيك فاجمعنا في مستقر رحمتك.
اللهم إنا نشهدك يا ربنا أننا نحب بعضنا فيك، فكما جمعتنا نحن الأربعة في هذه الدنيا فاجمعنا في مستقر رحمتك تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.